الدعاء عند إغماض الميت. اللهم اغفر لفلان باسمه وارفع درجته في المهديين واخلفه في أقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وأفسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر لفلان باسمه وارفع درجته في المهديين واخلفه في أقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وأفسح له في قبره ونور له فيه.